بسم الله الرحمن الرحيم. في هاد لا فيديو اللي نتمنى تكون خفيفة. غنحاول نجاوب على التساؤل اللي طرح الأخ عمر هاري في لو جروب في ديسيرو ماروك. دونك أنا نعاود نقرا السؤال ديالو أو الأسئلة، كانوا تروا كيستيون اللي كيتعلقوا بطريتمون صالير. الو السؤال الأولاني قالك واش لي ديدكسيون فاميليال et les frais professionnels بالنسبة للتريتمون ديال لي صالير في بور لاني 2020 واش غيتحسبوا للعام كامل اولا غينقصوا ديال هادوك لي 3 موا، سافو دير اولا بريسيزيمون ديال هادوك لا بيريود كونفينمون اللي الناس ما كانوش خدموا فيها، سافو دير المواتي ديال مارس اي افريل ماي جوان، سيبوزونا اللي هو الكا جينيرال. تاني حاجة، تاني سؤال، واش لي موا اللي كانوا فيهم لي سالاري واقفين بسبب الجائحة ديال كوفيد واش غيستافدوا من لي زالوكاسيون فاميليال اولا واش استافدوا ديجا من لي زالوكاسيون فاميليال، و لي بوين سي ان اس اس ديال هادوك لي موا اللي ما خدموش فيهم. اخر سؤال كونسيرنون لي طانيك 1421، لي سالاري ولا الاجراء اللي عندهم 312 جور، سافو دير واش وي بليتو واش لي سالاري اللي غادي سون ديكلاري في هذا العام ديال 2020 واش غيديكلاراو 312 جور اولا غنقصوا منهم هذاك لي 3 موا اولا بريسيزيمون هذوك لي 65 جور، سو دير 13 جور في مارس اي 26 جور في افريل ماي اي جوان. يعني سيبوزون ان سالاري يعني خدم من لو 1 جانفي au 31 12 2020 وباقي il fait toujours partie من لا سوسيتي، خدم العام كامل ما عدا هذوك لي 65 جور ديال الكونفينمون، واش او نيفو ديال لي طرف ميل انا اون طون كونطابل واش غندخلهم 312 اولا خاصني نقص منهم هذوك لي 3 موا اولا هذيك لي 65 جور باش نكونوا بريسي. اولا نبدا بالسؤال الثاني. السؤال الثاني اللي كيهم الاستفاده ديال الناس او لي زاسيغي من لي زالوكاسيون فاميليال تعاودات العائليه ولي بوين ديالهم في لا سي ان اس اس. دونك لا سي ان اس اس خدت على العاتق ديالها بالنسبه لهاد على كوز ديال الجائحه ديال كوفيد ان في هذوك لي 3 موا اللي توقف فيهم لو طرافاي، دونك لا سي ان اس اس il a pris en charge les nombres de jours déclarés على العاتق ديالها. ça veut dire ان بالنسبه للناس اللي كانوا موقفين العمل وديكلاراو اون مانتوني سالير بليطا ديال مانتوني سالير في لي بي دي اس فهادوك لي موا، لا سي ان اس اس خدت على العاتق ديالها انها تعوضهم اون نومبر دي جور بالنسبه لهادوك لي بيريود اي تعوضهم اوسي افيك ان سالير بروت ديكلاري. لو نومبر دي جور سي ليكيفالون ديال لو نومبر دي جور كي نون با ترافايي، يعني في مارس باغ اكزومبل ما خدموش 13 يوم يعني من التاريخ ديال الديكلاراسيون ديال الجائحه، دونك لا سي ان اس اس غتعوضهم ب 13 جور وتعوضوا ب 1000 درهم من عند لا سي ان اس اس، دونك لو سالير بروت غيكون هو 1000 درهم في مارس بيان سور، و 2000 درهم في افريل، 2000 درهم في ماي، و 2000 درهم في جوان. دونك الناس اللي بوغ زعما باش تشوفوا بعينيكم، دونك جو فوز انفيت انكم تشوفوا لي ديكلاراسيون بالنسبه للناس اللي مديكلارين وعندهم لاكسي الديكلاراسيون ديالهم في لا سي ان اس اس سوا فيا لابليكاسيون او فيا لو سيت انترنت. دونك جو فوز انفيت ا كونسلتي لي بوين ديالكم، غتلقاو بانكم ديكلارين في هذوك لي بيريود avec un nombre de jours et un salaire brut. Ou la partie qui vous a déclaré, ماشي هي la société, mais c'est la CNSS. Donc généralement, في l'historique ديال déclaration CNSS غتلقاو لا ديكلاراسيون ديالكم دايره بحال هاد الشكل.
Donc, nombre de jours déclarés mars 13 jours. Salaire brut déclaré à la CNSS, c'est 1000 dirhams. Avril 26 jours, 2000 dirhams. Mai 26 jours et salaire 2000 dirhams. Et juin 26 jours, 2000 dirhams. Bien sûr, le montant va différer en fonction de la période اللي الانسان ما خدمش فيها. Donc la période اللي le salarié ما déclaré فيها في la société, la CNSS déclarate بحال هكتي déclarate à sa charge باش ما يضيعوش الناس في لي بوين ديالهم. دو ميم لا CNSS كانت واضحه، كانت كلير في هذيك البيريود، وقالت بان الناس في هاد الجائحه هادي لي زاسيوري ما غيضيعوش في الدروا ديالهم، غيبقاو يستافدوا من لي زالوكاسيون فاميليال، من التغطيه الصحيه اي من لي بوين CNSS ديالهم دورون توت لا بيريود كونفينمون اللي داز. الوغ هذا فيما يخص السؤال الاول اللي بديت به انا، اللي هو السؤال الثاني اللي كان ديبوزي. الوغ بالنسبه المساله ديال لي ديدكسيون فاميليال اي لي فري بروفيسيونيل، هذا سي ان بوين زعما اللي كيثير ديما التساؤلات. مي نبداو بلا لوا اش كتقول. بالنسبه لي ديدكسيون بور شارج دو فامي، كنعرفوا بان لي ديدكسيون بور شارج دو فامي هما سون دي ديدكسيون اللي كيجيو سور لير، سون ديدكسيون سور لير سور لامبو سور لو ريفوني كالكولي. بمعنى انني ملي كنحسب لامبو سور لو ريفوني ديال ان سالاري في ان موا دوني اولا في اون اني دوني، دونك جي لو دروا دو ديدوير لي شارج دو فامي من هذاك لامبو سور باش كيتنقص لامبو سور من ان امبو بروت لان امبو نت. Alors, les déductions sont de l'ordre de 30 dirhams par mois par personne à charge. في العام كنهضروا على 360 dirhams par personne à charge. Les personnes à charge, bien entendu, sont l'épouse et les enfants pris en charge par le chef de famille. Donc نشوفوا هنا rapidement le texte de loi. C'est l'article 74. Alors, ce sont les réductions sur l'IR. Donc, on a les réductions pour charge de famille. Marche. Alors, on a donc, il est déduit du montant annuel de l'impôt sur le revenu des charges de famille du contribuable. Une somme de 360 dirhams par personne à charge. Sans que le montant ne dépasse 2160 dirhams. Ça marche. Alors, اش كيعني هاد الهضره هادي؟ كتعني ان لو كونتريبيابل عنده لو دروا في 6 ديال لي ديدكسيون بور شارج دو فامي. يعني الا عنده اون ايبوز و 6 enfants غيستافد غير من ليبوز و 5 enfants 360 درهم بور شاك بيرسون. هادي وحده. تاني حاجه هو ان هاد لي ديدكسيون بور شارج دو فامي صافي 360 درهم بار بيرسون، كنهضروا على اون ديدكسيون annuel. Ça veut dire une déduction العام. فاش كنجيو لا كيسيون اللي كتطرح دابا، واش هاد لي ديدكسيون غنعتبر راسي انني عندي بور شاك موا من جونفي حتى لديسمبر عندي 360 درهم، اولا غنشد انا هادوك لي 360 درهم ونقسمهم اون فونكسيون ديال لي موا كو جي طرافاي وناخذهم اون بروراتا. يعني سي جي طرافايي فهاد لوكا هذا قلنا نحيدو حنا واحد 3 موا، ça veut dire جدينا 360 et on divise par 12 et on multiplie par 9، غتبقى عندي انا غير واحد 270 درهم اللي نقدر ناخدها ونستافد منها كوم ديديكسيون بور شارج دو فامي. الا اعتبرت بان 360 كتبقى ستابل واخا نخدم انا غير نهار في داك العام،
راه غناخدها كلها ونقصها من l'IR que j'ai déjà calculé. Alors كما قلنا حنا لا لوا دونك il traite l'impôt في العام. ميم هذاك لو باريم ديال لي جير اللي كنتبازاو عليه بور كالكول لي جير، هذاك سان باريم انيوال. غير هو في لا براتيك في التريتمون ديال لا بي بيسكو لا بي لي تريتي مونسيالمون، دونك اون غامني هذاك لو باريم من لانيوال للمونسيال. toutefois في لي لوجيسيال دو جيستيون دو بي tels que Sage, Agir et les autres logiciels qui يستعملوهم، هذاك logiciel en général il est paramétré باش كيتريتي لي جير annuel. ça veut dire à chaque mois il ramène هذاك لي جير l'année، il calcule le montant ديال لي جير عاد باش كيحسب لو prorata en fonction ديال لو mois اللي حنا فيه et en fonction ديال le nombre de jours qu'on a travaillé. بمعنى الا كان لو مونطون ديال لي جير il est calculé en fonction du nombre de jours، فحتى لي ديديكسيون اللي كيجيو معاه حتى هما خاصهم يكونوا بروراتا ديال لا بريزونس اون جور. هنا غناخدو حنا واحد دونك ان اكزامبل اللي هو نحاولوا غير نفهموا فيه هنا ونديروا واحد رابروشمون ديال المساله هذه. هنا الا خدنا لي شارج دو فامي انيال نقولوا حنا ستابل، دونك هنا عندنا واحد اكزامبل دونك شوفوا رابيدمون اونصومبل. دونك هنا ان اكزامبل هنا، دونك هنا عندنا ان سالاريي اللي كيتوش عنده ان سالير دو باز دو 6000 درهم ça marche. في لي بيرسون ا شارج دونك هنا عنده، انا جي مي كوم اكزامبل واحد 90 درهم، ça veut dire عنده 3 بيرسون ا شارج. في هاد لو طابلو دونك هنا عندنا لو سالير من سالير دو باز لي ديديكسيون اللي كاينين لا سي ان اس اس لا مو لي فري بروفيسيونيل او تو دو 20%. دونك حسبنا ليه لي سالير نت imposable à l'IR, l'IR brut DLO mensuel, les déductions pour charges de famille mensuelles ou l'IR net اللي كيبقى عليه خاصو يخلصو. وهنا لو نومبر دو جور ترافاي. دونك انا جي بري اون كونسيديراسيون ان هاد لو سالاري خدم جونفي فيفري كاملين، خدم لا مواسي ديال مارس وبرك افريل ماي جوان بيريود كونفينمون، وعاود خدم من جويي حتى ديسمبر 2020. واش دونك هنا عندنا دو كا وغادي نفهم واحد لا ريفليكسيون اللي خاصنا نديرو حنا مع بعضياتنا. دونك في هاد لو كا الاولاني انا جي غاردي لي ميم لي شارج دو فامي ولا لي ديديكسيون بور شارج دو فامي خليتهم كاملين. عندي 90 درهم باغ موا، سي 3 بيرسون شارج خليتهم كاملين فوالا. دونك 90 درهم 90 درهم، دونك عندي ان توتال دو 1080 درهم في العام كله. سماش اللي هي 360 فوا 3 بيرسون. اش غيوقع عندي هنا الا خليتهم كاملين؟ هنا في الكالكول ديال ليال بيسكو هاد لي موا هادو ما فيهمش ليال بالنسبه لمارس، ولا عندي ان سالير امبوزابل ديال 3000 درهم ما بقاش امبوزابل على ليال. اش ولا عندي في الكالكول ديال ليال؟ ولا عندي ان كريدي دامبو ولا ان كريدي ديال موان 80 ديال 90 درهم. دونك ملي الا خليتو صافو دير ان ليال نت كو هاد لو سالاري دو بيي راه هو 619 درهم et 60 centimes، tout en sachant le nombre de jours travaillés اللي هما خاصهم يكونوا نومبر جو ديكلاري سي 221 درهم. في هاد لو دوزيام طابلو درت العكس. في هاد لو دوزيام طابلو دونك لا ميم شوز لي ميم دوني سوف كو او نيفو ديال لي ديديكسيون بور شارج دو فامي خدت لي ديديكسيون اون بروراتا. دونك هنا خديت لا مواسي ديال لي ديديكسيون بور شارج دو فامي بيسكو هنا لو سالير ترافاي 13 جور. مي في افريل ماي جوان انا حيدت لي ديديكسيون بور شارج دو فامي. علاش؟ باسكو لو سالاري نا با ترافايي، هادي وحده. اي دوزيامون ما عندوش ان سالير امبوزابل اليير اي ديكو ما عندوش ان يير بيي اللي غنحسب عليه انا، اللي غنقص منه انا لي ديديكسيون بور شارج دو فامي. و انا بوغ موا هادي كتبان ليا لوجيك. دونك هنا لامبو توتال ديال اليير جات عندي هنا 934 درهم. سينو الا جيت نطبق انا لو كا ديال الطابلو الاولاني راه توت لي بيرسون اللي عندهم ان سالير كيلكو سوا امبوزابل ولا ماشي امبوزابل اليير، يعني واصل لي طرونش ولا لا، خاصني نبدا نقص منهم لي شارج، نبدا نقلب على لي شارج فامي ونقص. وهذا سي با الكا. دونك لي شارج فامي كيجيو ملي كيكون عندي ان نيير بي
et en fonction ديال le nombre de présence ديال هذاك السالاري في العام ديالو. Ça marche. Alors pour résumer, بالنسبة لي ديدكسيون فاميليال، لي ديدكسيون فاميليال كيمشيو مع لو طريتمون و لو برانسيب ديال الطريتمون ديال لي جي ار اللي هو انويل، وكيمشي اون فونكسيون ديال لو نومبر دو جور دو بريزونس في العام. دونك كيفي سي لي ديدكسيون اللي كيتنقصوا من هذاك ليار خاصهم يمشيو زعما ميم برانسيب. هذا الشيء اللي كيدفعنا نقولوا بان لي ديدكسيون بور شارج دو فامي بالنسبه ل 2020 ما غيتحسبوش على 312 جور، ولكن غنقصوا منهم لي بيريود اللي لو سالاري ما خدمش فيهم اكوز ديال الكونفينمون اللي كان في ديك الوقيته ديال من مارس حتى جوان. هذه وحده. بالنسبه للمساله ديال لي فري بروفيسيونيل، لي فري بروفيسيونيل بور لو كالكول ديالهم حنا عندنا ان طو دو 20%، ان طو فورفيتير دو 20%. فهمتش؟ دونك هنا كيل كو سوا لو مونطون ديال لو سالير بروت امبوزابل اللي غيكون عندنا اون فا لو مولتيبلي بار 20% باش نحسبوا لي فري بروفيسيونيل اللي غيجيو اون ديدكسيون من لو سالير نت. سوف كو عندي انا ان بلافون، اي ان بلافون تا هو لي انويل. دونك ديما حنا نشوفوا اول حاجه لا لوا اشنو كتقول. الو لا لوا اش كتقول لي هنا؟ l'article 80 l'article pardon 59 في les déductions dont bénéficient les salariés. Donc on a des sommes déductibles des sommes brutes énumérées في l'article 56, ça veut dire les sommes brutes mais le salaire imposable. Donc on a 20% pour les personnes. Donc nous ne relevons pas des catégories spéciales. Donc les catégories خرين من غير le cas commun اللي هو 20%. donc عندهم un taux de frais professionnels de 20% sans que cette déduction puisse excéder 30 000 dirhams et 30 000 dirhams كنهضروا على 30 000 dirhams annuels. donc 30 000 dirhams annuels. اشنو كندير انا في لوكا بحال دابا هاد لوكا اللي عندي انا دابا ديال 2020 اللي هو ان كا اكسبسيونيل و ان كا زعما اللي ايتوديي avec beaucoup d'attention. في هاد لوكا انا عندي انا لو بلافون انويل ديال 372 jours, c'est 30 000 dirhams. mais pour moi le nombre de jours ناخذ ديما هاد لو كا اكزامبل. هنا عندي le nombre de jours travaillés, voilà كما كتشوفوا هنا ان توتال ديال 221 jours. ça marche. دونك شنو ندير انا؟ نشد انا 30000 درهم باش يكون عندي لو كالكول ديالي مزيان. ها هي دونك 30000 درهم نقسم على 312 باردون ونضربو في 221 jours de présence اللي خدموا هاد لو سالاريو كان فيهم بريزون، كان فيهم réellement بريزون في لا سوسيتي. كتعطيني ان بلافون ديال 200 فوالا 21250 درهم. دونك هذا هو البلافون. يعني انا باش نكومباري واش فت لو بلافون ديالي ولا لا، انا جو بروندر لو بلافون كالكولي اون بروراتا دو بريزونس اون جور. دونك هذا جو بونس فيما يتعلق la question الثانية. donc pour résumer, donc les frais professionnels واش غيتحسبوا في العام كامل اولا غيتنقصوا هذوك ديال 3 موا اولا ديال هذوك 3 موا اي دمي اللي ما خدمناش فيهم ولا اللي ما خدموش فيهم سيغتان سالاري. بلا لوجيك دي شوز و سولون لا لوا فيسكال سولون لو تريتمون ديال ليير اللي هو كيما قلنا كيمشي انيوالمون اون فونكسيون ديال نومبر دو جور بلافوني في 312 جور. دونك غيتنقصوا ماشي غيتنقصوا دونك غيتحسب 20% عاديه. مي في لا كومباريزون ديال لو بلافون واش فت لو بلافون ولا مفتوش
غيتخادو en fonction ديال la présence. alors السؤال الاخراني واش انا en tant que comptable عندي un nombre de salariés que je dois déclarer au niveau de l'état 421 واش غنديكلاريهم ب 312 جور كامله اولا غنديكلاريهم بلي جور اللي حضروهم وغنقص منهم هذوك لي موا اللي ما خدموش فيهم. بيان سور انا لي طالب 421 كتقول لي فاش غنديكلاري شي حد خاصني نحط ليه سيغتان انفورماسيون اللي هما باينين، دونك نون برينون ادريس كارت ناسيونال كارت سي ان اس اس salaire imposable etc. en fin de compte عندي le nombre de jours travaillés par an. ça veut dire انا نشد لي سالاري وغنديكلاريهم في لي 1421 على حساب لو نومبر دو جور دو بريزونس في لا سوسيتي. ما ممكنش نديكلاري انا العام كامل وهما ما خدموش عندي واحد 3 موا ولا واحد 3 موا. alors هادي j'espère que j'étais bref. donc انا j'ai essayé de répondre à des questions. الا كاين شي ملاحظات ولا شي تعليقات انا je suis ouvert tous vos commentaires et suggestions. Merci pour votre attention. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.